مستعدين، اعطيونا قديش فلوس طالبين، خلينا ندخلوا في ال négociation claire et nette. استنى استنى، ça c'est très important باش الناس تفهم. يعني انتم اليوم متقدمين بهيئة الدفاع عن سيد محمد عماد الطرابلسي للجنة الصلح الجزائي، يعني اللجنة هي اللي تحدد القيمه. احنا قدمنا مقترح بناء على الاحكام اللي عندنا، وهي تقول فما احكام اخرين. مثلا انتم تقولوا هنا احنا قدمنا 33 مليار بناء على الجرد هذا، وتستناو في رد اللجنه. نجم تقول لك 100 انا نحب. voilà. d'accord. donc هي تقول واحنا باش ندخلوا négociation. bien sûr. اما ما نجموش ندخلوا في négociation tant que ما حددتليش مبلغ. d'accord. donc وقتاش قدمتوا به المطلب؟ قداش؟ في un certain nombre de mois تو. Certain nombre de mois. Quand même. من مارس. مارس، افريل، من اول اللي قدموا هو. توجهت له، حتى اللجنة توجهت له للسجن. توا حدد لي المبلغ قديش. D'accord. بخصوص حدد لي المبلغ قداش، نقول لك ترى اعطيني الساعة ما يؤكد المبالغ اللي طلبهم. اذا كان المبالغ موثقين شيء، واذا كان المبالغ مش موثقين شيء اخر. احنا البي فايده توا اذا كان فما حاجات موثقة ومعقوله ومنطقيه، on accepte، on va payer. حاضرين pratiquement مبدئيا باش نخلصوا. قابلين، ولكن اذا كان تبدا مبلغ apparemment حسب ما il est assez important. بعيد على اللي ما تقدمتوا به. اي بعيد، il est assez important.